السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ما تنسوش تضغطوا على زر الاعجاب وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. يا اهلا وسهلا باشقائنا التوانسة اللي جاوا يزورونا في الحدود الشرقية، مرحبا بكم في الجزائر، مرحبا بكم في بوشبكة والطارف، عنابة وسوق راس وتبسة. رمضان راهو معمر بالتسوق والفرحة، وفرحنا بزاف باش تشوفوا الجو معانا. الأشقاء التوانسة راهم دايرين la chaîne كبيرة في الحدود باش يقدروا يشريوا الماكلة والحلويات والمشروبات التقليدية لرمضان. المعابر راهي معمرة والناس كامل فرحانة، والزحمة راهي حاجة كبيرة، بصح المنظر يوري فرحة رمضان والجو المليح تاع الحدود. السلطات الجزائرية راهي تحاول تنظم كل شيء باش ما تكونش فوضى، بصح صراحة المنظر راهو كله حياة وحيوية وفرحة. هذه كانت آخر الأخبار من الحدود الشرقية. رمضان هذا راهو معمر بالتحضيرات والتسوقات من أخوتنا التوانسة. مرة أخرى مرحبا بكم التوانسة في الجزائر، ما تنساوش ديروا ال like وال subscribe للقناة باش يوصلكم كل جديد من أخبارنا اليومية. في حفظ الله ورعايته، في فيديو قادم إن شاء الله.